ولا عندهم نعجات sept sept، كامل عندهم زوج زوج ذكور، خمسة عندهم زوج زوج ذكور وواحدة عندها زوج ذكور وانثى، في ثلاثة ولادها. نعجات ما شاء الله، الخرفان ما شاء الله كاين اللي كبار. ما شاء الله هاني عندي ولادها صغار هذول. هاني ولادها الزوج هذول ذكور. وهذه حاوليك واحد بينها وبينها واحد آخر. كاين 12 ذكر وخروفة وربع وست نعجات، ست ما شاء الله، صافي ما شاء الله. اللي حاب يشري جملة مرحبا به، اللي حاب يشري تفريد مرحبا به. هذه عندها ثلاثة ما شاء الله، عندها زوج ذكور وانثى. عندها زوج ذكور.